السلام عليكم ورحمة الله. وصفة اليوم معمول الشوفان الفخم اللذ معمول ممكن تجربوه. بسويه معكم بطريقة سهلة ومقادير مضبوطة جدا. وعشان تنجح معكم الوصفة التزموا بخطوات العمل خطوة خطوة. جربوا معمول الشوفان بطريقتي، متأكدة بتنبهروا من النتيجة. ولعمل معمول الشوفان يلا نبدأ بطريقة التحضير. وليعمل معمول الشوفان بنحط في وعاء 200 جرام زبدة لوربك أو سمنة حيوانية أو زيت جوز الهند ما يعادل كوب معياري 250 ملي. وبعدين بنحط على الزبدة ربع كوب حليب بودرة وبيضة واحدة ورشة ملح ونصف ملعقة صغيرة شمر مطحون. وأيضا ممكن تحطوا الحبة سوداء حبة البركة تعطي طعم رهيب لمعمول الشوفان. وبنحط كمان ملعقة كبيرة معيارية عسل أصلي. وبعدين بنخلط تمام المكونات بالمضرب اليدوي حتى تصير معانا المكونات كريمية. وبعدين بنضيف 3 أكواب شوفان مطحون وملعقة صغيرة معيارية بيكنج باودر. وبنخلط تمام حتى يختفي الدقيق بالكامل. وبنضيف أيضا 2 ملعقة كبيرة شوفان. كمية الشوفان المضافة 3 أكواب و2 ملاعق كبيرة. وعشان نتأكد من قوام العجينة بنعجن باليد لأن قوام العجينة طري وسهل في التشكيل. وبعد ما تأكدنا من قوام العجينة بنغطي عجينة المعمول وبنخليها ترتاح قبل العمل مدة ربع ساعة. وبعدين بننتقل لتجهيز عجينة التمر. بنحط على عجينة التمر نصف ملعقة صغيرة شمر و3 ملاعق كبيرة زيت السمسم. وبعدين بنعجن تمام. وبنقسم عجينة التمر إلى كرات مناسبة لحجم المعمول. ومعي هنا قالب التشكيل يلي بستخدمه لتشكيل المعمول. بختار الشكل المناسب وبثبته تمام. طبعا الأشكال الموضحة متوفرة في موقع شي إن. وبعدين بننتقل لمرحلة تشكيل المعمول. بناخذ كمية مناسبة من عجينة المعمول وبنفردها باليد. وبنحط كرة من كرات التمر بمنتصف العجينة المفرودة. وبعدين بنكورها تمام.
وبنسوي كل عجينة المعمول بنفس الطريقة. وبعدين بننتقل لتشكيل المعمول بعد ما نخلص تكوير العجينة بالكامل. لاحظوا طريقة تشكيل المعمول، أضغط ضغطة مطولة على القالب حتى يثبت ويبرز الشكل، أولاً عشان ما تلتصق العجينة في القالب، وثانياً عشان يثبت الشكل، لأنه لو ضغطنا ضغطة خفيفة فتلتصق العجينة في القالب، لكن عند الضغط بشكل مطول يبرز الشكل وما تلتصق العجينة على القالب وما تخرب الرسمة أثناء الخبز. وبعد ما نخلص تشكيل المعمول بنحط المعمول في فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 180. بنخلي النار من تحت لمدة 3 دقائق فقط، لأن عجينة المعمول فيها عسل، والعسل إذا انضاف لأي نوع بسكويت أو معمول يسرع من عملية التسوية، لذلك مدة 3 دقائق إلى 4 دقائق فقط. نطفي النار من تحت، أو أول ما تبدأ تطلع رائحة استواء المعمول نطفي النار من تحت، وبعدين نشغل النار من فوق لمدة 5 دقائق مع المراقبة. وده شكل المعمول بعد الاستواء. ما شاء الله، مش قادرة أوصف لكم كمية لذاذة معمول الشوفان. بترك لكم التجربة. معمول هش وطري ويذوب بالفم. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم. في أمان الله.